هي اجمل ما بالقصائد انا عندي برايي، يعني اللي ما تكمل، يعني اظل مشتاق لها دائما. يعني القصيدة تكمل تطلع من مسؤوليتك، بعد تصير ملك الناس، بس اللي ما كاملة هاي قصيدة ما كاملة وما راح تكمل. زين ليش، سؤال يعني مداخله صغيرة، ليش ما كملت وليش ما راح تكمل؟ ما كملت، انقرت مستعجلة ووصلت للناس وبعض الاصدقاء حبوها، فوصلتهم حلوة. بعدها لازم من تكتب شيء افضل منه. وثانيا الشعر الى حالات انكتبت بحاله، ويجوز الحالة غادرت ووصلت الفكرة من خلالها، وصلت الفكرة، لا وهي انكتبت لحاله معينة، وبالتالي هاي الحالة انتهت او تلاشت او غادرت الموضوع. المهم يقول افهميني انا العطشان اللي تموت، دفهميني ولو مرة، ولو مرة ايش تخسرين؟ طفل قلبه اجا وما شايل فلوس، وانت منين ما عاين دكاكي. الله. افهميني انا العطشان اللي تموت، دفهميني.